الكلمه. الله تعالى وبارك. كلنا ياسير دليل على خير وعلى ان ياسير عنده جمهور ما شاء الله. تحياتي السي رفيق، العز والنصر. كتبوا لي كلنا ياسير. ميثاق شرف معي، من انت حتى ندير معك انا ميثاق شرف؟ انا لا اراك، انت لا تمثل المغاربه. وعندما قلت لي با ياسير لا يشرفني ان الد ولدا مثلك، انت لا تشرفني. عقمت تلك الزوجة التي تلد امثالك. الاستدلال بالخطاب الملكي، اشوف كيكوي وكيبخ، يتكلم عن سعيد البرصة ويجالس سعيد البرصة ويجالس السلطان الذي ينعت الملك بالمهلكة، المملكة بالمهلكة، وينعت الملك بأبشع النعوت ويكون في حضرتهم، ويأتينا اليوم اسكت اسكت اسكت، سد المايك. مالك جالسة لك شي حاجة تحت الكرسي ولا؟ يلا فيك الدودة؟ واش فيك الدودة؟ سد المايك. واش فيك الدودة؟ سد المايك. احترم المغاربة، احترم الدور ديالك مع المغاربة، ما تكونش ما مربيش، ما تكونش ما مخلقش. احترم الدور ديالك، انت جالس مع المغاربة، ولكن التربية ديال البوليزاريو الحمرة والبعره تحطوها في السطل وتضربوها بالرمل، هذا هو ديالكم. لن يكون لكم مكانا بين المغاربة. كمل يا ياسير، كمل يا ياسير. لن يكون لكم مكانا بين المغاربة ولا ميثاق شرف بينكم، لان لا شرف لكم. انا ما يشرفنيش نجلس معك، انا دابا عند الابرنوس ومع الاخوان المغاربة، اما انت ابين للمغاربة بانك مرتزقة الداخل وسير دعيني، فهمتي؟ سجلها وسير دعيني، ولا لحقتي ودنك عضها انت واللي معاك، وانا اتحداك. لا تشرف انت المغرب. اولا تعالى وبارك. كلنا ياسير دليل على خير وعلى ان ياسير عنده جمهور ما شاء الله. تحياتي السي رفيق، العز والنصر. كتبوا لي كلنا ياسير. ميثاق شرف معي، من انت حتى ندير معك انا ميثاق شرف؟ انا لا اراك، انت لا تمثل المغاربه. وعندما قلت لي با ياسير لا يشرفني ان الد ولدا مثلك، انت لا تشرفني. عقمت تلك الزوجة التي تلد امثالك. الاستدلال بالخطاب الملكي، اشوف كيكوي وكيبخ، يتكلم عن سعيد البرصة ويجالس سعيد البرصة ويجالس السلطان الذي ينعت الملك بالمهلكة، المملكة بالمهلكة، وينعت الملك بأبشع النعوت ويكون في حضرتهم، ويأتينا اليوم اسكت اسكت اسكت، سد المايك. مالك جالسة لك شي حاجة تحت الكرسي ولا؟ يلا فيك الدودة؟ واش فيك الدودة؟ سد المايك. واش فيك الدودة؟ سد المايك. احترم المغاربة، احترم الدور ديالك مع المغاربة، ما تكونش ما مربيش، ما تكونش ما مخلقش. احترم الدور ديالك، انت جالس مع المغاربة، ولكن التربية ديال البوليزاريو الحمرة والبعره تحطوها في السطل وتضربوها بالرمل، هذا هو ديالكم. لن يكون لكم مكانا بين المغاربة. كمل يا ياسير، كمل يا ياسير. لن يكون لكم مكانا بين المغاربة ولا ميثاق شرف بينكم، لان لا شرف لكم. انا ما يشرفنيش نجلس معك، انا دابا عند الابرنوس ومع الاخوان المغاربة، اما انت ابين للمغاربة بانك مرتزقة الداخل وسير دعيني، فهمتي؟ سجلها وسير دعيني، ولا لحقتي ودنك عضها انت واللي معاك، وانا اتحداك. لا تشرف انت المغاربة ولا تشرف المغربيات. ومنصة اسعد الشرعي ملي خرجوا منها الشخوشه دخلتوا ليها انتم بخان. سبب إخان في منصة الشرعي هو أنتم. إذا أنتم تمثلون إخان ونحن نمثل الأسود والشجعان. إذا لا يمكن. سد المايك، سد المايك، سد المايك. أنا ما كنتكلمش، أنا مربي، ما كنتكلمش ملي كتكون كتهضر. تربى شوية، تعلم شوية. سد المايك، وسد المايك، سد المايك، سد المايك. أسعد قمعك البارح، تعرضت لأكبر قمعة من أسعد. جئت تهلل بالخطاب الملكي فقال لك هذا شأن مغربي لا يخصني، اذهب أنت والمغاربة. جئت كذلك لتتكلم له عن خوررة التي تذهب بها من منصة إلى منصة فقال لك هذا موضوع تافه لا يمثلني. سد المايك، سد المايك. انت مالك في كدوده؟ سد المايك اصاحبي. اصاحبي. اخويا ابرنوس راه كيقطع لي انا الوقت هذا، واش فيك الدوده؟ سد المايك، سد المايك، وقيلا ما كتسمعش، عندك البرد اخويا ابرنوس. هذا راه خصني نعاود من الاول انايا، راه كيبعثر لي الافكار ديالي. ياسير دقيقه، ياسير باقي لك دقيقه. هو تيبعثر لي الافكار ديالي اخويا برنوس. كيفاش بقات لي دقيقه؟ راه ما خصوش يقاطعني، خصك تعطيني او نبدا من الاول. اللي كيجلس مع خونة البلاد والأذن ديالو كترتاح ويسمع الملك يسب والمملكة تسب، ويأتي اليوم يقول لك ديروا معايا ميثاق شرف. عن أي شرف تتكلم؟ أنا لا زلت أقولها، سعيد البرصا أشرف منكم، رغم أنني أعلم خساسته. سعيد البرصا واحد العدو، أنا أستسمح غير واحد 30 ثانية. سعيد البرصا عدو المغاربة في العالم، أما أنتم أعداء للمغاربة وشعاركم عاش الملك.